الرحمن الرحيم وإذا لآتيناهم من لدنا ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول سبحان الله ما شاء الله أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والصالحين. سبحان الله. أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. الحمد لله. أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.